أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا فيكم في قناة حرفة الشواء. الموسم هذا بدنا نحكي عن أشياء شوي مختلفة عن الشوي اللي هو اللحمة والستيكات والدجاج، مع أنه ما سوينا لسه حلقة عن الدجاج وعن المطاعم. فبدنا نحكي عن نفس المهارات تبع الشوي، الحطب، التشعيل، درجة الحرارة، المعدات اللي بنستخدمها، أنواع المنائل. حتى اللي يعني لسه ما بدأ في موضوع الشوي أو عنده يعني هاجس أو ما بيعرف من وين يبدأ، يقدر ياخذ فكرة ويبدأ خطوة بخطوة. فإن شاء الله هتكون الحلقات هذه القادمة كلها شرح عن هذه المهارات، ولذلك مهم جدا أنه تعملوا اشتراك للقناة لحتى تقدروا تتابعوا كل حلقة جديدة في الموسم، لأنه مو شرط يكونوا وراء بعض. خلوكم معي. الحلقة هذه هنحكي فيها عن أنواع الفحم والحطب اللي ممكن تستخدموها واللي موجودة في السوق. فالأساس اللي هتبدأوا فيه هو يعني هذه المجموعة. خلينا نمسك واحد واحد. في عنا هذا اللي هو الفحم بسموه الشاركول، وهذا الفحم طبعا في أنواع منه بالسوق. هذا الفحم محلي مصنوع هون. هذا عبارة عن بقايا خشب بيجمعوها في المصنع وبيضيفوا لها نشا ذرة وبيكبسوها بتطلع بهذا الشكل. هذا المنتج ميزته انه الاحجام متساوية، وبالتالي بيعطيك درجة حرارة متساوية وبيعطيك انتظام. يعني انت لما بتحطه لتشوي يكون كله مثل بعض، ما بيغلبك. فهذا اسهل شيء تبدأوا فيه. طيب هذا نوع. بيجي النوع الثاني اللي هو الفحم الشاركول اللي من لامب بيسموه، اللي هو اساسا من الخشب مثل ما انكم شايفين. هذا شكل الخشب. هذا نوع ثاني. طبعا هذه انواع عديدة موجودة في السوق. طبعا كشكل هيك صعب الواحد يفرق منها، بس بالكيس بيقدر الواحد يعرف يعني هذا شو النوع. فعندي هذا النوع على ما اعتقد نوع اوروبي شرقي، وبيعطي ريحة كثير كويسة في الشوي. يعني أنا جربته عدة مرات. للأسف ما عاد في منه بجدة. موجود في الرياض في مركز اسمه هوم ووركس. هذا فحم أفريقي موجود في حراج الأغنام والأعلاف، ممكن تشتروه. كمان جيد وريحته كويسة. هذه الأنواع طبعا أصعب من الفحم العادي اللي هي البريكت. السبب إنه مثل ما انكم شايفين بيجي بأحجام مختلفة، فبالتالي توزيع الحرارة بيكون شوي صعب ضبطها، لكن بيعطيك عمق في الحرارة أكثر من البريكت. فهذه فروق أساسية المفروض تنتبهوا عليها وقت الاختيار. وطبعا زي ما قلت هذا بيعطي نكهة وريحة أحسن من البريكت. طيب الآن أنا لو مثلا بدي اشوي شيء بياخذ وقت طويل، فمثلا فوق ساعة ونص، ساعتين، كيف ممكن أعمل هذا الشيء أو إيش الأفضل أستخدم؟ بهذا الوضع أنا بفضل تستخدموا البريكت، لأنه زي ما حكيت فهيكون سهل توزيع الحرارة، لكن ما بيعطي نكهة فظيعة. طيب حتى أنا أتغلب على هذا الشيء في تقنية اسمها التدخين، سموكينج. كيف ممكن أنا أعمل هذا الشيء؟ في أنواع بالسوق راح تلاقوها. مثلا هذا نوع موجود عبارة عن وود شيبس بيكون اللي هو الجوز الأمريكي. بيجي بهذا الشكل. خليني أفرجيكم إياه. بيجي بهذا الشكل، عبارة عن قطع صغيرة. فهذا نحن بنحطه بماء لمدة لا يقل عن نص ساعة.
وبعدين بنطلعه بنخليه لحظات ينشف. شو بيصير لما نحن بنشغل النار وهذا بيكون جاهز وبدنا نشوي، بنحطه عليه بهذا الشكل، بيصير بيشعل شوي شوي، بيبدأ بيعطيني تدخين. في نوع تاني كمان ممكن نستخدمه بيجي أكبر، هذا الشكل، هذا كمان أبل، نوع تفاح، بيجي بهذا الشكل. هذا أقرب بقى صار لحطب، هذا ما بيحتاج نقع مي لأنه كبيرة، فهتاخد وقت في الإشعال وفي التدخين. فمجرد ما نقرر إنه بدنا نحط الشيء اللي بدنا نشويه، هنحطه فوق البريكت وبيبدأ هو بيعمل التدخين. فهذا القسم الأول. طيب بدي أحكي عن الأنواع الأخرى واللي هي الحطب. طبعا الحطب بيجي بهذا الشكل وبتكون حطبة كاملة، بس أنا قصيتها وخليتها بهذا الطول حتى يسهل علي موضوع إشعالها، لأنه أنا عندي مدخنة أو بسموها شمني كمان بحطها فيها بهذا الطول حتى أقدر أشعلها. وفي عنا الأنواع الأخرى اللي هي قصاصات الخشب. عندي مثلا هذا سويدي، هذا ميغانو، هذا نوع ثالث كمان موجود في السوق. الأنواع هذه صعب تشعيلها، وأنا تغلبت فيها كتير مع أني حطيت لها زيت زيتون، ولكن صعب. فبالتالي أنا بنصحكم يعني تحطوها على جنب، هذه لا تعتمدوا عليها. هذا سمر وهذا محلي، وإشعاله سهل وريحته طيبة، وحتى بتلاقي في الصمغة والزيت تبعه بيطلع من هون جدا ممتاز، وبيقعد لفترة جيدة. طبعا لو رحتوا المناجر واخذتوا يعني أشياء مثل هيك، فعندك هذا السويدي بيشعل بسرعة لكن ما بيضاين، فما فيك تعتمد عليه بشكل جيد، ممكن تستخدمه للإشعال أفضل. الميغانو ممتاز. أنا بتذكر من زمان كان صديقي دائما يستخدم الميغانو، كان يشوي عليه دجاج. أنا ما جربت هذا بصراحة، بدي أجربه، لكن حسب خبرتي إنه هذا ممتاز وبيعطي نكهة مميزة. وفي أنواع تانية كمان أخرى كمان هذه ممكن تكون جيدة. فهذه فكرة عامة عن الفحم والحطب. طبعا نوع المنقل هنعمل كمان حلقات عن المنقل اللي هو المشوى أو الباربيكيو، بيلعب دور كمان في الاختيار وبيأثر على النوع اللي لازم تستخدموه. وطبعا لو كان منقل صغير فأنت مجبور إنك تستخدم الأنواع هذه، عن الأنواع هذه هتكون صعب عليك. لو منقل أكبر ممكن، يعني هذه الأنواع هتكون ظريفة. مثلا تعمل عليها شاي على الحطب يطلع ظريف. ممكن كمان تعمل عليها ستيكات كمان بيطلع ظريف، وأتوقع نفس الشيء هذا هيكون ظريف. هذه الأنواع مثل ما قلت ما بنصحكم تستخدموها. إذا عندكم أي أسئلة في الموضوع هذا يا ريت تسألوني في الكومنتس تحت. والحلقة القادمة هنحكي عن أمور أخرى في الشواء زي ما أنا ذكرت. شكرا للمتابعة. يا ريت تعملوا لايك للحلقة وترسلوها لمعارفكم، ونراكم إن شاء الله عما قريب.